I gave you my heart. ازيكم يا جماعة؟ النهاردة هنوريكم ال اللي هو الابليكيشن اللي بنجيب من عنده اصوات الميمز، اللي هي الاصوات الكوميدية يعني وكده. في اللي هو ده طبعا، هي يعني الحاجات دي الميمز يعني وكده. في دي كمان في Run. NANI?お前はもう死んでいる。 يعني في يعني الحاجات دي كلها، في اصوات كتيرة جدا. كل دول احنا طبعا مش هنقدر نوريكم كل دول، بس في حاجة تانية. لا استنى، في بقى انت هنا بقى تنقي نوع الميم اللي انت عايزه، يعني تنقي الاصوات اللي انت عايزها. في مثلا ساوند افكت اللي تحت دي، تعال نشوفها. الحاجات دي كلها اللي هي زي دي Nope. زي دي. كلكم عارفينها يعني، مفيش لقطة. تمام. وفي بقى رينج تونز، زي انا ما شفتهاش الصراحة، شفناها برضو. وفي دي الاعلانات كتير جدا. في دي يعني حاجة عبيطة شوية بصراحة. كلنا بنكره الإعلانات، مفيش حد ما بيكرهش الإعلانات. في دي في دي هي على فكرة، بس ماشي. طبعا برضو كلنا عارفينها برضو. خلاص حبيبي. تمام. انا مش مربي كلب على فكرة، ده الصوت اللي تحت ده، اللي هي السودة اللي تحت دي، اللي فوق ده. يلا دي تكون دي اخر الفيديو، عشان ما نطولش عليكم اكتر من كده. اشوفكم فيديو تاني. مع السلامة.